اختبار صعب. يوسف الفحلي ابن سوس ابن مدينة قدير الجميلة، يلا فحلي الله يسهل عليك، فحلي الله يسهل عليك. هذه الكلمة المختصرة يعني هي الكلمة الكبيرة والتي خلال هذا الحضار تلخص مجهود يوسف الفحلي. ممتاز، وهدف هدف جميل من نقطة الجزاء، وهدف مستحق، هدف مستحق، وفرحة كبيرة، فرحة كبيرة. ما زالت الدقائق القادمة، ما زالت الدقائق القادمة، من حقكم أن تفرحوا، من حق الأنصار أن يفرحوا. يوسف الفحلي، يوسف الفحلي يسجل هدف غالي وغالي جدا، هدف غالي وغالي جدا من خلال هذه اللحظات. يوسف الفحلي سدد بشكل جيد، كانت كذلك متابعة جيدة للحارس.